بلدنا صغير وعددنا كبير، لبنان بلاد غنية بجبالها بشواطئها بمياهها وبأرزاتها وبشعبها النشيط. عددنا عم يزيد وحاجاتنا كمان. المياه عم تتلوث، الغابات عم تختفي، الأراضي الزراعية صارت بنايات، المعامل بين البيوت، والمعالم التراثية عم تخرب. إذا كفينا هيك لوين رح نوصل؟ مين المسؤول؟ كل واحد منا مسؤول. بعد ما فات الأوان علينا ننظم حياتنا على أرضنا تنقدر نسلم بلدنا بكل ثرواته للأجيال يلي جايه.